Assalamu alaikum wa rahmatullah أصدقاء. Bonjour à toutes, bonjour à tous. Bienvenue sur ce deuxième épisode. مرحبا بكم في الحلقة الثانية من سلسلتنا سلسلة الاستماع والقراءة والنطق. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا اليوم ما تنساوش تعملوا سابوني سبسكرايب للقناة، تشتركوا في القناة إلا كنتوا أول مرة كتزوروا القناة ديالي، وعملوا تفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد. نبداو على بركة الله. Aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons apprendre à différencier entre le son B et le son P. يعني اليوم إن شاء الله غادي نتعلموا كيفاش نفرقوا أو النطق، الفرق ما بين النطق ديال ال B وما بين P. أنا كنشوف بزاف ديال الناس يعني دي ادولت اي دي زونفون، يعني ناس اللي هما كبار وناس اللي هما صغار، عندهم هاد لو غران بروبليم انهم فاش كيكونوا كيقراو ان تكست ولا اون فراز اتسيتيرا كيكون عندهم واحد الخلط، يعني بي كينطقوها بي وبي كينطقوها بي. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نحيدو هاد لو بروبليم هذا، بقاو معايا. الوغ بي بانان، بي بابا. عرفتوا واحد الطريقه سهله ماهله غادي تخليكم تعرفوا وتكتشفوا شنو الفرق ما بين بي وما بين بي. واحد جوج حروف بالعربيه اللي هما حرف الضاد وحرف الدال. بي وبي بحال المشكل اللي عندهم بحال الدال والضاد. مثلا الا قلتي بحرف الدال درس، ماشي بحال اللي كتقول دراسة. الوغ هذا هو الفرق ما بين بي وما بين بي. بي او المقابله ديالها سيفو بلي، انا ما كنقولش لكم راه بي هي حرف الدال بالعربيه، انا غير بغيت نشرح لكم اشنو الفرق ما بين بي وما بين بي. يعني مثلا بحال الدال والضاد، مثلا يعني بي مرققه وبي بحال ما غاديش مغلظه، التفخيم كما كيسميوه. داكوغ. الوغ بي باغ اكزومبل با با با. الا جينا البي ما كنقولوش با هكا كتخرج با، فاش كتخرجها من فمك با كتخرج خفيفه من اللسان. داكوغ. ولكن فاش كتقول با با كتخرج، فاش كتقول با يعني كتورك على الشفتين ديالك، كتلصقهم مع بعضياتهم، كيبقى واحد الالتصاق رهيب في اونتر لا لافغ مع الشفتين. با با ماشي بحال با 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 خفيفه، با كتورك على الشفتين، كيوركوا على بعضياتهم بالجهد. با. داكوغ. الوغ با با ب ب ب ب. يعني فاش كتنطق ديك ب بحال كتحس بها خارجه من القلب. ب ب خارجه من القلب، من الداخل، من الاعماق، يعني ما كديرهاش وانت مرتاح، لا كتحس بشي حاجه كتخرج لك من الداخل. ب. داكوغ. ب ب بي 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 بي. عاودوا معايا عافاكم سيل بلي. با با ب ب بي بي. بو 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 بي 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 بي. بو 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 بي بي. ناخدو quelques exemples باش نشوفوا لا برونونساسيون ديال بي كتكون في الاول او لا في او ميليو، يعني في الوسط او لا في الاخر اتسيتيرا.
Alors, ناخذ le premier exemple. Balai, balai. D'accord? Alors, ما قلناش balai parce que c'est la lettre B. D'accord? Le son B. Balai, balai. Le deuxième mot, arabe, arabe, arabe. Abîmé, abîmé, abîmé. نشوفوا le son B au milieu يعني في الوسط. زابر, zèbre, arbre, arbre. Faible, faible. نعاودو زابغ. عاودو مرايا عافاكم، عاودو مرايا، عاودو مرايا. ما تنساوش ان هذا راه درس ديال النطق او تعلم النطق، يعني خاصكم تعلموا تقراو وتنطقوا اللغة الفرنسية. داكوغ؟ زابغ، زابغ، arbre, faible. Alphabet, alphabet. S'il vous plaît غادي تشوفوا بي تما غادي تقولوا علاش ما قريناهاش الفابي. نو، حيت بي حداها اش في لا لونغ فرونسيز كتقرا اف، ما كتبقاش تقرا بي، كتولي كتقرا اف. الوغ عندنا دو سورت ديال اف. داكوغ؟ عندنا اف اللي كتكتب لا لتر اف عاديه، اي عندنا بي اش حتى هي كتقرا اف. داكوغ؟ الوغ الفابي، symbole, symbole. Abuser, abuser. ركزوا s'il vous plaît على la prononciation، ما تركزوش على الشرح. d'accord؟ ركزوا على la prononciation. alors alphabet, alphabet. symbole, symbole. abuser, abuser. auberge, auberge, auberge. beurre, beurre, beurre. hibou, hibou. S'il vous plaît, la lettre H ما كتنطقش في la langue française. d'accord؟ ما كنقولوش hibou. d'accord؟ hibou, hibou. ندوزو دابا la lettre P. parler. alors كما كتسمعوا ما قلناش parler، قلنا parler. d'accord؟ parler. peur, peur, peur. planche, planche, planche. parler, parler. peur, peur. planche, planche. piment, piment, piment. public. alors كما كتشوفوا هاد المو هذا عندنا في الاول la lettre P ou le son P et عندنا au milieu le son B. d'accord؟ عندنا B et P, P et B. alors public, public, public. grappe, grappe, grappe. piment, piment. public, public. grappe, grappe. propre, propre, propre. sportif, sportif, sportif. rapide, rapide, rapide. propre, propre. sportif, sportif, sportif. rapide, rapide, rapide. propre, sportif, rapide.
Mes chers élèves, notre épisode touche à sa fin. التلاميذ الأحباء، الحلقة ديالنا ديال اليوم هي دابا وصلت للنهاية ديالها. شكرا لكم بزاف على متابعة الفيديو، شكرا لكم بزاف على مشاهدة القناة. إلا كنتو باقي ما تابونيتوش في القناة، ما تردوش أنكم تشتركوا، لأن جايين دروس اللي هما إن شاء الله غادي تستافدوا منهم بزاف بزاف. عملوا اشتراك للقناة، عملوا تفعيل الجرس باش إن فوا نحط واحد الدرس يوصلكم يعني الجرس، يوصلكم الدرس. وما تنساوش تبارطاجيو القناه وتبارطاجيو الدروس مع صحابكم ومع احبابكم. شكرا لكم بزاف مره اخرى، شكرا على التعليقات ديالكم الزوينين، شكرا على التعليقات ديالكم الايجابيه والسلبيه اللي كيعطيونا دفعه للقدام. و on se retrouve ان شاء الله après demain même heure même endroit. السلام عليكم.